السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. Un autre exercice في الدرس ديال repères dans le plan. كاين بزاف ديال les exercices في هذا الدرس، غتمشي لل playlist المعلم في المستوى تخرجهم سواء باللغة العربية او باللغة الفرنسيه. كاينين امتحانات جهويه في القناه، سير ال playlist امتحانات جهويه وجد من دابا باش ما تزيرش على راسك وما ديرش الضغط على راسك. L'exercice ديال هاد النهار هذا كيقول soit A إحداثيات ديالها 4 3، إذا الأفصول ديالها 4، l'abscisse 4، l'ordonnée ديالها 3، أرتوب 3، صافي. B الإحداثيات ديالها -2 1، الأفصول ديالها -2، الأرتوب ديالها 1، و C الإحداثيات ديالها -3 -1. السؤال الأول: calculer les coordonnées du vecteur BC. اذا الاحداثيات ديال متجهة شنو هي؟ متجهة BC، عفوا، الاحداثيات ما كنديروش تساوي. شنو هما الاحداثيات ديال اي متجهه؟ BC ولا AB ولا غادي حنا غادي نشرحوه بالتفصيل بحال الا ما شفناش الفيديوهات السابقه. هو بعد الاحداثيات ديال المتجهه حتى هي بحالها بحال النقطه، كيكون عندها الافصول وكيكون عندها الارتب، كيكون عندها l'abscisse وكيكون عندها l'ordonnée. الافصول ديالها شنو هو؟ هو الافصول ديال الطرف ناقص الافصول ديال الاصل، xC ناقص xB، والارتب ديالها هو الارتب ديال الطرف YC ناقص YB ناقص الارتب ديال الاصل، صافي، باين. اذا الاحداثيات ديال BC، وكنمشيو للنقاط ديالنا كنعوضوهم بكل بساطه. xC دابا هذيك 4 هي xC، هو الافصول xC 4. كتمشي تشوف C، النقطة C عفوا، xC ديالها شحال؟ هي -3. كتجي تعوض هاد xC -3 وكدير هاد الناقص، ها هي كتهبطها هنا. xB، هاد xB شنو هي؟ هي -2. اذا الناقص والناقص، اذا هي -2. ما تغلطش ودير -1، راه هذه ناقص وهاد xB راه فيها ناقص. اذا هذا هو الافصول ديال المتجهه BC. الارتوب ديالها YC، YC هو -1، كتكتب -1، كدير هاد الناقص هادي، عاد كتشوف YB، YB هو 1، هو -1. اذا ما تغلطش الاشارات، كتحط الناقص ديالك عاد كتحط هذاك العدد الاخر. اذا كان هكا فيه الناقص دير بين قوسين باش يبان لك مزيان. اذا المتجهه BC الاحداثيات ديالها -3 ناقص ناقص، ناقص في الناقص هو الزائد، اذا هو -3 زائد 2. -3 زائد 2 هي -1. الله اكبر، الحق هي -1. -3 زائد 2، تماركاو عليك 3 في الشوط الاول، ماركيتي 2 في الشوط الثاني، يعني راك -1، راك مازال مغلوب ب1 باش تفهموا. -1 ناقص، دائما ناقص عبرها حسبها بلا تماركا عليك البيت. -1 في الشوط الاول تماركا عليك، -1 في الشوط الثاني تماركا عليك، بشحال خاسر؟ خاسر يعني ناقص بشحال؟ 2. اذا الاحداثيات ديال هذه المتجهه BC هما -1 و -2. ندوزو l'exercice numéro 2. كاينين بزاف ديال التمارين صعاب في هذا المعلم في المستوى repères dans le plan، غادي نشوفوهم كيفاش ندخلوا فيهم مبرهنات فيتاغورس، كيفاش بزاف ديال الحوايج. غير abonner، تابونا معنا باش تمشي معنا دقه دقه ان شاء الله، وغادي نبقى معكم حتى ديو النقاط مزيانه ان شاء الله في الامتحان الجهوي. Calculer les coordonnées de B sachant que AD est égal à BC. هادي راه قلتها لكم في الفيديو السابق، انا ماشي مشكل نعاودو نشرحو. AD est égal à BC équivalent شنو؟ AD est égal à BC équivalent ان الافصول ديال AD كيساوي الافصول ديال BC، والارتوب ديال المتجهه AD كيساوي الارتوب ديال المتجهه BC. حنا BC عندنا، شكون اللي بقى لينا؟ بقى لنا. AD. حنا AD، D عليها كنقلبو. اذا on a الاحداثيات ديال المتجه AD شنو هما؟ هما xD، صافي، ناقص xA و yD ناقص yA. دائما ملي كيقول لك حدد الاحداثيات ديال واحد النقطة انطلاقا من تساوي متجهتين، هو كتحسب الاحداثيات ديال دوك المتجهتين، الاحداثيات ديال المتجهه AD والاحداثيات ديال المتجهه BC، وكدير ليهم ان الاوفصول ديال هذه كيساوي الاوفصول ديال الاخر، والارتوب ديال هذه كيساوي الارتوب ديال الاخر. اذا انا عندي المتجهه BC هاني حسبتها، بقات ليا AD. AD غادي يخرج ليا فيها ديك الحاجة اللي كنقلب عليها، الاحداثيات ديال D اللي ما معروفينش. اذا هاد AD شنو هي؟ هي xD اللي عليها انا كنقلب، ما يمكنش تكون عندي، ناقص xA. xA هي 4، و yD اللي عليها كنقلب ناقص yA اللي هي 3. اذا AD كتساوي BC équivalent -1، الاحداثيات ديال BC -1، يعني الاوفصول ديال هاد المتجهه BC كيساوي لنا الاوفصول ديال هاد المتجهه xD ناقص 4 و -2 كتساوي لنا yD ناقص 3، صافي، حيت المتجهه كتساوي متجهه، يعني الاوفصول ديال هادي كيساوي الاوفصول ديال هادي، صافي. Donc xD شحال غادي تساوي؟ نخلي هاد xD، نرد هادي لهنا، هي -1 زائد 4، ولا بلا ما نتلفكم، كاين اللي مازال ما كيفهمش، نخليوها في بلاصتها. اذا هي donc معادلة من الدرجة الاولى، صافي، نخليو المجهول جهة واللي معروفين الجهه. اذا هاد -1 نخليها هنا، نجيب لها -4، هي زائد 4 كتساوي xD، نخليها تما، صافي. هاد -2 نخليها هنا، -3 نردوها لهيه، شنو تولي؟ زائد 3، شنو كتساوي لنا؟ yD. Alors -1 زائد 4 شحال؟ تماركي عليه بيت ماركيتي 4، يعني 3، يعني راك غالب ب3 xD. -2 زائد 3 هي 3، -2 هي 1 yD. Donc إحداثيات ديال D هما 3. دائما x هو الأول، دائما الأوفصول هو الأول، عاد الأرتوب 1، صافي. شكرا جزيلا على المشاهدة، partage مع صحابك باش تعم الفائدة، وإلى اللقاء.